شنو هما لي زارونجمون فوقاش كنخدموا بهم وشنو الفرق ما بين ان على بويسونس كا و ارونجمون دو كا بارمي ان معكم بروفيسور فؤاد سدان من هنا جوج ديال الدقائق غادي تفهم هاد لي كيسيون كاملين. Donc, quel est le nombre total de codes qu'on peut saisir avec 4 chiffres يعني أنا عندي مثلا بغيت ندير ان كود. دونك اوميغا c'est-à-dire l'ensemble fondamental يعني هذاك الكلافي اللي غادي ندير به مثلا انا ان كود كيكون متكون من الارقام من صفر حتى ل 9 صافي دير 10 ديال الارقام. دونك انا باغي ندير كود فيه 4 ديال لي شيفر. دونك شحال من اختيار كيكون عندي في لي شيفر الاولاني كيكونوا 10. شحال من اختيار في الثاني تيكون عاوتاني 10 لحقاش ما قال لي حتى شي واحد ما نعاودش شي حاجه. دونك 10 دونك عندي 10 في 10 في 10 في 10 ديال لي بوسيبيليتي. يعني ماتيماتيكمون الا بغينا نسامبليفيوها شنو غادي نديرو 10 على بويسونس 4. دونك هنايا لاحظتوا كنقدروا نعاودوا لي شيفر دو فوا. دونك هنا nous avons un arrangement. arrangement علاش بعدا؟ باسكو انا ملي كنقول arranger ça veut dire mettre dans l'ordre. يعني ملي كيولي عندي انا الترتيب مهم. يعني الا جيت انا خديت ان كود 1 2 3 4 الا قلبتو يعني قلبت الترتيب ديال هاد الارقام هادو راه غيبقى لو ميم كود. سو كي في كو الترتيب هنا كيأثر على لو ريزولتا. دونك هذا arrangement. و افيك ولا سون ريبيتيسيون كديبوندي على لو كونتكست ديال التمرين. دونك هنايا ما قال ليش ما تعاودش شي شيفر ولا شي حاجه. دونك باغ ديفو الكود تيكون عندي الحق نعاود فيه. دونك 10 على بويسونس 4. دونك 10 كتبازا على حساب لو نومبر ديال لي شيفر اللي نقدروا نستعملو و4 شحال من مره نقدروا نعاودوا نستعملوهم. دونك arrangement avec répétition n à la puissance k. الحالة الثانية quel est le nombre total de codes qu'on peut saisir avec 4 chiffres différents. Différents ça veut dire شنو غادي يتبدل. في الخانة الأولى كان عندي 10 ديال لي شوا، في الثانية كيبقاو ليا 9 باسكو ما بقيت نقدر نعاود، الثالثة غيبقاو عندي 8 والرابعة 7 اي انسي دو سويت على حسب لو كا. دونك ملي كنبقى انا غادي وكنقص واحد كنتفكروا حنايا لا فاكتوريال اللي كنتو كديروا لها ان وكديروا واحد العلامة ديال الشعجوب. دونك هذيك لا فاكتوريال هي كنتو كديروها في الباك، ولكن الفاكتوريال كتكمل حتى لواحد. هنايا ملي ما كنبغيوش نكملو حتى لواحد كنقولوا مثلا غنديروا 10 وغنقصوا منها واحد ونضربوا فيها هذيك اللي موراها، عاوتاني نقصوا واحد ونضربوا فيها اللي موراها. الا كنا غنديروها 4 فوا هنا كنديروا arrangement de 4 parmi 10 بحال كتقول ليه انطلق من 10 وبقى غادي وكتنقص واحد 4 ديال المرات وانت كدير الضرب. دونك هنايا لو ريزولتا عندي هو arrangement sans répétition arrangement de 4 parmi n. في هذه الحاله هذه arrangement de 4 parmi 10 اللي هي 5040. دونك الا بغيتو تبقاو قراب الكونتوني اللي كيخص الطلبه ديال ليكونومي on est actif في les pages Facebook et Instagram et on est joignable également par téléphone ou bien WhatsApp.